او قبل ما نلونسيو اول campaign ديالنا، غيخصنا لينكيو store ديالنا مع domain و غادي نلينكيو مع ال pixel. Donc دابا خصنا نديرو جوج حوايج قبل ما نلونسيو اول campaign ديالنا ديال ads. خصنا دابا ناخدو واحد ال domain غنشريوه في Namecheap، وغادي نشوفو كيفاش غنلينكيو مع store. Après غادي ناخدو ال ID ديال بيكسل، حتى هو غادي نلينكيو مع store ديالنا. Donc هادشي كامل غنحاولو نديروه في هاد la vidéo هادي، و في next vidéo ان شاء الله غنشوفو كيفاش غنكريو ال campaign ديالنا ونلونسيو. Donc هنا قلبنا لقينا هاد باينو. المهم كتبان ليا سمية مقادة، يعني عندها كتكون يعني تقدر تعقل عليها، والحروف ديالها باينين، يعني ما طويلاش. Donc هنايا déjà عطاها لينا ChatGPT في ال point com، حنا خديناها في store. تقدروا تاخدو store كيكون رخيص déjà، ما كتفوتش 1 دولار، كتزيدو عليها some fees، كتكون المهم بين ديك دولار و 2 دولار. وغنديرو add to cart وغندوزو ال paiement. Après تشوفو معايا الطريقة كيفاش غنلينكيو. Donc ال domain name ديما كنحاولو ناخدو واحد ال domain name اللي يكون broad، يعني ما تكونش ديك السمية اللي غير هذيك ال brand ولا داك ال produit اللي غتخدم عليه، حيت يقدر من بعد تولي تبي تخدم ولا تيستي produit اخر، ما غاديش يجي مع ديك السمية. Donc هنايا déjà ال domaine ديالنا تخلص، دابا عندنا ليه l'accès. وغنجيو نكليكيو على manage، وغنجيو لهنايا ال advanced DNS، وهنا نرجعو ل LightFunnels، غنجيو لل settings، غنهبطو هنايا نقلبو على ال domain، هي هادي، كليكيو عليها. Donc نرجعو لهنا الفوق، نديرو connect existing domain، هنا نحطو السمية ديال ال domain ديالنا ونديرو next. هنا كيقول لك زاد les informations، هاد ال CNAME info، وغادي تكوبيهم عندك في DNS، advanced DNS هنا. Donc حنا شنو غنديرو؟ نجيو لهنا نكوبيو هادشي، ولكن كاين واحد الطريقة احسن. Donc عوض نكوبيو ونديرو paste هنايا، نقدرو نغلطو فشي حاجة، حيت هنا عندنا ال CNAME وعندنا هاد WW recordation. Donc هذا كيزيد لينا ديك WW، حيت parfois كاين اللي كيدخل من السمية directe، يعني كيكتب السمية ديال ال domaine directe، كاين اللي كيكتب www.byno.com. وهنا راه غلطنا في حاجة اللي هي .com، حنا ما عندناش .com، عندنا .store. غنعاودو ندخلو ديك السمية، نكتبو هنا store، نديرو next. كنا نشوفو les méthodes الاخرى اللي قلنا ديال هاد l'extension اللي كتزيد ليك هاد ال DNS automatically، يعني انت ما كديروش، ما كتكوبيش manuel، هي كدير داكشي كامل automatiquement. هادشي اللي غنديرو، غنانستاليو هاد ال plugin هادي وغتشوفو معايا المراحل الاخرين. هنايا déjà حنا عندنا، نشوفو فين كاينه، déjà انستاليتها، نتسناو واحد شويه. Donc هنا نديرو كليكيو على add to Chrome، نديرو add extension، نتسناو حتى تيليشارجا. Donc هي هادي، وهنا تجي تكليكي على هاد ال icône هادي، تهبط تقلب عليها و تبينيها هنا في الفوق باش تبقى تبان لينا. غنرجعو la page ديالنا هنايا في Namecheap dashboard، وغنكليكيو على هاد l'icône هادي وغنجيو ونديرو add DNS record. Donc هنا نديرو actualiser. ونعاودو نكليكيو على هاد DNS. Okay، خصنا نمسحو هادو ديال parking page، خصنا نحيدوه. Yes، ونرجعو لهنايا نكليكيو هنا add DNS. Donc هنا كما كتشوفو هنا كيتزادو les informations automatiquement. Donc انا كنفضل هاد الطريقة هادي باش ما نغلطش في حتى حاجة. Donc هنا راه تزاد DNS. نرجعو لهنايا ونكليكيو على verified، هو directement كيدير actualiser. نتسناو تطلع لينا راه verified. Donc en attendant بما تزاد بما تفيريفي ال domain name، غنجيو tracking وغنمشيو ال ad account، غنمشيو ال ad account ديالنا. Donc هنايا عندكم le choix، يا تخدمو ب TikTok Ads، يا Snapchat Ads، يا Facebook Ads، ولا Google Ads. Donc عندنا ربعة des choix. في هاد ال tutorial هادي غنشوفو تيك توك وغنشوفو فيسبوك. Donc غنبداو دابا في تيك توك، تيستيو ال ads ديالنا في تيك توك، نشوفو واش خدامة معنا مزيان. ابخي الا ما خداماش غنتيستيو فيسبوك aussi. فاش غنبغيو نسكيليو غنخدمو حتى فيسبوك، donc غنخدموهم بجوج، يعني ما غاديش نكتفيو plateforme وحده. وما كنصحكمش يعني الا يلاه بديتو من الاحسن انكم تكونسونطراو على حاجة وحده. وهنا كنجيو كنديرو هنا tools، كنجيو ل Event Manager. Donc هنا كتجي كتكليكي على connect data source، وهنا كتكليكي على web، après كدير next، وهنا كتدخل ال domain name ديالك ديال store، اولا كتخليه خاوي وكدير skip. او هنا نختارو manual setup، كليكيو على next. هنا بغيتي تلينكي soit TikTok Pixel وتلينكي aussi ال Event API. Donc ال API حنا عندنا possible اننا نلينكيو حتى بال API. تقدروا هنا راه عندكم هاد le choix هذا، يعني كتجيبوا واحد ال token وكتزيدو هنايا واحد ال API token وكتزيدو هنايا. حنا غنديروهم بجوج، نجيو نرجعو للبلاصه ديال بيكسل وغنديرو هاد ال first choice. Donc من الاحسن انكم ديرو ال ID، يعني تلينكيو بال Pixel ID وتلينكيو aussi بال Event API. ونديرو next، ونديرو واحد السمية، نختار واحد السمية لل store اولا البيكسل ديالنا، ناخدو نفس السمية اللي درنا لل domain name باش هكا يعني عندنا بزاف les domaines ولا بزاف les stores في نفس الوقت، عندنا بزاف les pixels، يعني تكون عارف كل بيكسل ديال اينا store. حنا ناخدو السمية ديال ال store ديالنا هي هادي، نديرو create. هنا نقدرو ناخدو هاد ال ID هذا. Donc هذا سكريبت، واحد سكريبت اللي كديرو بين يعني في بين headers، هادوك ال tags ديال ال header. Mais حنا ما غاديش ناخدو سكريبت كامل، ناخدو غير ال ID. Donc هنايا غادي نديرو، هنا غادي نكملو نديرو next وناكتيفيو هادي يعني automatic advanced matching. هنايا كي اوبتيميزي بال number phone name external ID address email. حنا ما عندناش ال email، soit تخليها soit تحيدها ماشي مشكل. صافي نخليو هادشي كامل نديرو next. Donc هنا ملي كنوصلو هاد l'étape هادي، soit كنحطو ال domain name وكنديرو launch builder باش نحطو ال event ديالنا، اولا نسكيبيو هاد ال step هادي. Donc حنا نديرو next، مغاديش نحتاجوها دابا. Okay غنديرو next، هادشي كامل نديرو next حيت مازال ما حطيناش ال ID ديال بيكسل في store. Donc كنكوبيو هاد ال ID هذا وغنمشيو لل store ديالنا. وغنديرو add new pixel، نديرو ليه هنا نفس السمية باش نعقلو عليه. غنجيو هنايا ونحطو البيكسل ديالنا. donc حتى هنا راه نقدرو نخدمو غير بهكا، يعني ماشي مشكل. غير هو فاش كتزيد ال API كيكون tracking précis اكثر، يعني كيعطيك plus d'informations، كتكون واحد liaison بين store ديالك وال ad account ديالك يعني plus efficace. يعني كيجيب les détails ديال داك ال user وكيتراكي les détails ديالو. يعني parfois هو كيخدم يعني من ال iOS، يعني من device ديال iOS كيكون tracking صعيب، mais ملي كتلينكي بال API conversion كتكون ال data يعني كتكون précise اكثر. donc نرجعو ل تيك توك، account تيك توك ديالنا. donc هنا نكليكيو على generate access token، غنكوبيو هاد الكود هذا ونرجعو لل store ديالنا كما العاده، ونهبطو لهاد ال partie هادي فاش مكتوبه تيك توك conversion API، وغنكليكيو على add conversion API. donc هنا نختارو واحد السميه، نديرو نفس السميه كنا درنا ديال store، وهنا نحطو ال access token ديالو اللي هو هذا اللي كوبينا خير واحد. وهنا غنزيدو واحد test event code. donc test event code شنو هو؟ هو واحد الكود ملي كنبغيو حنا نتيستيو ال event وما يتراكاوش لينا زعما real event، يعني ما يمشيش يوبتيميزي عليهم. يعني هنا كنقول ليه هادو راه غير ديال ال test ديالي انا، يعني انا اللي كنتيستي، donc ما تحسبهمش. donc داكشي اللي غنديرو دابا، نمشيو نقلبو على الكود ديال ال test. هو كناكتيفيوه في الحاله فاش كنبغيو حنا نتيستيو ال event اللي هو هذا go to test event، وهاد la page هي فاش كيعطي لينا داك الكود. هنا نهبطو واحد شويه، donc code test هو هذا. donc نكوبيو هاد الكود هذا ونرجعو لل store ديالنا ونحطو الكود هنايا، ونعاودو نحطو ال ID ديال البيكسل اللي هو هذا، صافي، ونديرو add. donc حتى لهنايا كنكونو لينكينا البيكسل ديالنا. اولا شنو اللي كيبقى؟ كيبقى نتيستيو البيكسل، ولكن قبل ما نتيستيو خصنا ناجوتيو حتى في ال funnel، حيت هنايا اجوتينا غير في ال store global، يعني في ال setting، mais غير خصنا نرجعو لل funnel وغير خصنا نجيو لل funnel ديالنا اللي كنا قادينا هي هادي، ونجيو لل setting. وهنا في ال setting اول حاجه من بعد ما يتلينكا ال domaine ديالنا خصنا نزيدو هنايا. donc راه déjà تفيريفا I think، داكشي علاش طلع هنا. donc نسيليكسيونيو ال domaine ديالنا هنايا مزيان ونديرو save. وحاجه اخرى هي tracking. tracking نهبطو لداك البيكسل اللي زدنا اللي هو هذا ونزيدو. donc اي بيكسل زدتيه خصك تعاود تزيدو هنايا في ال funnel باش يبدا يتراكي. هنايا راه عندي بزاف les pixels، ولكن هادو ما اكتيفينش دابا في هاد ال funnel. donc اي بيكسل كتزيدو في setting خصك ترجع لل funnel اللي بغيتي تخدم بها وتزيدو فيها. هادي ضروري خصك ديرها، هاد l'étape ضروري خصك ديرها. donc نديرو save ونرجعو لل funnel ديالنا، نشوفو بعدا ال domaine واش تفيريفا، حيت الا ما تفيريفاش ما غاديش تطلع لينا la page. كنهبطو نقلبو على ال domaine هنايا، نديرو refresh. donc هنا راه بدا كيتفيريفا، donc CNAME راه تريكوردا طلع. donc بقى دابا غير هاد l'étape التانية، نعاودو نديرو vérifier vérifier. donc هنا الا بغينا ندخلو لل domaine ديالنا نقدرو ندخلو ليه، ولكن ملي كنزيدو ديك WWW ما غاديش يطلع. حنا نتسناو تيتفيريفا كامل، donc نعطيوها الوقت en attendant ما تفيريفا. donc هنا من بعد ما تسنينا واحد شويه رجعنا درنا actualiser، طلعوا لينا هاد les statuts verified. donc خص يطلعوا بالخضر بجوج، عاد ديك الساعه كنبداو. هنا عندنا statut هنايا بالخضر، وعندنا هاد ال SSL تا هو راه تفيريفا. وهاد ال SSL الصراحه اللي كياخد شويه الوقت، mais هادي كانت طلعت لينا من الاول، c'est bon. من بعد ما كيتفيريفا ال domaine ديالنا كدوزو. L'étape suivante اللي هي انه نطلقوا ال Ads. Donc كلشي دابا ولا مقاد. Alors دابا من بعد ما تفيريفا ال domaine و لينكينا مع البيكسل، هنا كيبقى لينا نلونسيو ال Ads ديالنا. Donc قبل ما نلونسيو ال Ads، نجيو نفيريفيو، نشوفو واش نيت البيكسل واش مليي ولا لا. هنا كنجيو لهاد la partie هادي، كندخلو la page ديالنا، نحيدو adblock، حيت parfois ال adblock كيبلوكي لينا ال pixel. OK، نديرو هنا actualiser، نشوفو البيكسل واش كيطلع. Donc هنا كاين شي مشكل، نرجع نشوف البيكسل ديالي، tracking، هنا ال tracking كاين. Donc déjà ال tracking كاين. C'est bon، هو البيكسل طلع. Donc طلعو علينا دوك les pixels اللي كاينين. Donc هذا هو البيكسل الاخر اللي زدنا، c'est bon. Alors نشوفو ندوزو واحد ال checkout. نشوفو واش طلع لينا purchase. Normalement خص طلع لينا purchase من بعد ما ندخلو لهاد la page هادي. C'est bon، هي طلعات. Donc مزيان. Donc صافي طلعت في les deux pixels. Donc مزيان. Donc حتى لهنا كنكونو سالينا من ال domain name ومن ال pixel. Donc في next vidéo ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش غادي نلونسيو اول Ads ديالنا.